Assalamu alaikum, bonjour, hola, hello guys, this is Haifa from Healthy Kitchen by Haifa. Haifa والمطبخ الصحي. Broadcasting today from Seattle, Washington. The weather is really good. Hope you guys are enjoying the weather everywhere. Today's video is gonna be in Arabic, but it will be translated in English on your screen. So keep watching, guys. عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم الفيديو باش يكون بالعربي بالتونسي بالدارجة. حبيت من خلاله نشكر المتفرجين والمشتركين الجدد الكل من الدول العربية الكل. شكرا، I really appreciate your support. يعطيكم الصحة، شكرا. keep watching واعملوا شير وبارتاجي بليز لي فيديو متاعي باش توصل للأكبر عدد ممكن من المتفرجين. اليوم الوصفة متاعنا اللي حبيت I share it with you هي طاجين تونسي بالمرقاز. باش نذكر فيها الوصفة المكونات لي زاستوس اللي تخلي الطاجين يطلع بنين برشا. فما زوز مكونات مهمين برشا، اللي هو المرقاز لازم يكون فومي والجبن لازم يكون فومي. ما عندكمش فومي تعملوا مرقاز عادي وجبن عادي. ويلا مع بعضنا نعملوا المراحل الكل. دونك ناخدو مرميته صغيره نحطو فيها شويه زيت ليكيفالون كيك نتاع 3 مغارف كبار. So 3 tablespoons of olive oil. We're gonna add 1 onion chopped to small pieces just like that. نزيدو البصل، يعني راس بصل. أول نجي ما نخووش في النار. دونك هنا عندنا البصل في شويه زيت على ميديوم هيت، يعني نار مش عاليه. خلوه حتى يولي هكا لونه كراميليزي كيف ما هكا، يعني يتبدل لونه شوي. So we have here onion and a little bit of olive oil. We wait a little bit until the color change to golden brown, and then we're gonna add 1 teaspoon of turmeric, salt and pepper. We're gonna add salt and pepper. I use always Himalayan salt. It has a lot of benefit. If you don't have it, you can use any other salt. We're gonna need also 1 teaspoon of ginger, dried ginger. زنجبيل، مغرفة صغيرة زنجبيل. خلطه. وعندي هنا ماء سخون، نزيد شوية ماء سخون. Sorry about the smoke or the fume. وقت الصوص نتاعنا تختار كيف ما هكا. وقتها وين نزيدوا المرقاز. علاش نستنوا حتى الصوص؟ خاطر نعطوا وقت للأونيون ولا للبصل باش يولي كراميليزي، يعني يسيب مطعم بنين برشا. فما فرق كبير كيف نحطوا المرقاز قبل وكيف وقت اللي نستنوا حتى تولي الصوص كيف ما هكا. So we'll wait until the sauce get thicker just like this, and then we'll add our sausage. نزيدوا السوسج متاعنا ولا المرقاز متاعنا، ووقتها باش نزيدوا الماء. So
السخونه الواحده. انا نطيب في النحاس اليدين نتاعو ديما تسخن برشا، دونك استنى حتى نستعمل هذه. فوالا زدنا الماء نخلطه. So we did add some water just enough to cover the sausage. يعني نزيدوا الماء باش حتى لين يتغطى المرقاز ونخلطوا. هما كبار ما حبيتش نقصهم، خليتهم كبار. توا باش نعطوا فرصه للمرقاز يسيب المطعم نتاعو، البنه نتاعو في الصوص. هذه البنه نتاع الطاجين هذا كلها جايه من الصوص، من اللفاح اللي موجود في المرقاز زاد. دونك باش نعطوا فرصه توا للصوص باش الابسورب ولا تجبد البنه اللي موجوده، اللفاحات اللي موجوده في المرقاز. دونك نغطوا ونستنوا. So we're gonna check on it. Where is it? شفتوا اللون نتاع الصوص بدا يحمر، كان اصفر بدا يحمر لانه المرقاز يسيب في اللفاحات نتاعو في الصوص. Donc as you can see the color, the sauce color start to get a little bit brown. That's from the spices, the sausage spices. So I'm gonna give it some time, around 15 minutes. نعاودو نغطو. دونك فوالا الصوص نتاعنا شو كيفاه اختارت برشا، ما عادش فما حتى ماء. كيف تعملوا هكا تشوفوا القاع نتاع المرميكه هذاك كيفاش تعرفوها سيء، يعني تعملوا هكا شفتوا تشوفوا القاع، خاطر هي معبيه بالمرقاز ما نجمش نوريها لكم في الوسط. مي كي تعملوا هكا ولا تشوفوا القاع معناها شاحت من الماء نتاعها الكل. واحد من لي زاستوس باش الطاجين يجي بنين برشا راهو من الصوص. الطاجين يجي بنين برشا من الصوص، اذا كان الصوص بنينه يجي بنين برشا. لاستوس الثاني زاده انه المرقاز سموكد فومي. فوالا دونك توا باش نطفوا عليها. We'll wait until the sauce is thick, just like that. How we know it's thick enough, when we move the spoon like this, you can see the bottom. That's how we know that it's time to turn off the heat. So here we have 5 eggs and some Philadelphia cheese. Here our sausage. And the Philadelphia cheese, I didn't use the less than half the package. Here I have some Parmesan cheese. I just it's fresh, guys. Try to have fresh any cheese, and it's better if you have a smoked cheese. That will be better. That's the Philadelphia cheese, and that's the sausage. It's from Costco. It's smoked. So we'll try to get the smoked sausage. It's always it tastes always better. So this is the sauce. As you can see, it's really thick, and that's how it's supposed to be. هذه الصوص كما تشوفوا خضرة برشا، وهكا كيفاش يلزمها تكون. لأن البنة اللي في المرقاز الكل في الصوص هذيك. هذا العظم والتشيز باش نزيدوهم التشيز هذا الفرomage. استيوس للطاجين، اذا كان عندكم سموكد تشيز اللي هو فرomage فومي، يعني جبن بالعربي. فوالا وي ميكس نخلطو، ومن بعد باش نزيدو الميلونج هذا للصوص. الصوص لازمها تكون بردت. So we have to wait until the sauce it's cold enough, and then we add our eggs mixture. نخلطو بالكدا we mix. البنه اللي في المرقاز الكل هنا في الصوص هذه، راهي البنه نتاع الطاجين في الصوص.
والنوع نتاع الفرomage هذا منين يجي التاجين، كيفاش يجي البنين، يعني هذا استوس معناها كيفاش يجيكم التاجين بنين في الصوص اللي طاب فيها التاجين كي تكون مفوحه بالكدا. والجبن نوعيه الجبن هذا بارميجان، اذا كان عندكم جبن سموكت فيمي يكون احسن. هذا المول اللي باش نطيب فيها. So this is where we're gonna cook our tagine. Make sure we don't miss any area. We did brush all the area with olive oil or any oil that you guys have. It doesn't have to be olive oil. Make sure you don't miss any area. فوالا حطيته في المول هذه. نمسحه كان عندنا اي حاجه هكا زايده. حطيته في المول هذه وقصيته صغير، ما حبيتش نحطه فيه هذه خاطر باش يجي واطي، نحبه يجي عالي خاطر باش نوري لكم المنظر كيفاش يطلع من بعد. قصيته دونك دخل كيف قصيته. ما نحطش انا فروماج على الوجه نتاع التاجين، نحط سموكت بابريكا هيا اللي هي بابريكا فومي ابن برشا، يعني باش نعطيكم فكره على التاجين هذا فيه كل شيء فومي. البابريكا فومي هكا شويه جا برشا غادي مي خاطر نصور بيد واحده مي نورمالمون اقل شويه هكا، يعني جوست هكاك على الوجه. هذه نجم نحلها شوي باش ما يجيش على ما يجيش في بقعه واحده. دونك التاجين فيه سموكت بابريكا، فيه البابريكا فومي هاي، الفرomage فومي، المرقيز فومي، وال شنو اخر حطيت حسيلو راهو كل شيء كي يكون فومي يعطي بنه اكثر برشا. دونك باش نحطوه على نار متوسطه في الفور خاطر كل واحد والفور نتاعو. So this is where we're gonna cook our tagine. As you can see I did cut the sausage to small pieces just to make sure that it won't show on the surface. And I did add some just on the top here, some smoked paprika that will add a lot of color when it's cooked. You're gonna see it when it's cooked. And now we're gonna put it in the oven at 350 degrees. كيف ما تشوفوا التاجين متاعنا حضر طلع بنين برشا. زينته بشويه كوكونات وزيتون، عملت تحته سلطه خضراء. اهم زوز مكونات هما المرقاز الفومي والجبن الفومي والبابريكا فومي اذا كان متوفره، سينو تعملوا لي موجود. فوالا ان شاء الله راهو عجبكم التاجين. مره اخرى نشكر المشتركين في قناتي الكل، يعطيكم الصحه. بارطاجي بليز لي فيديو نتاعي باش توصل لاكبر عدد ممكن من المتفرجين. ثانك يو فيري ماتش، يعطيكم الصحه ونشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر المره الجايه. ثانك يو، باي باي، سي يو نيكست تايم.